السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن علم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم. نبدأ أولا بالتعريف بلم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هنا نؤكد بأن لم الشمل العائلي مخول للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة إقامة قانونية، سواء لديه الجرين كارد أو ما بعد الجرين كارد تحصل على الجنسية الأمريكية. في كلتا الحالتان ممكن لهذا المهاجر إذا توفرت فيه الشروط مكتملة والمؤهلات بالطبع مكتملة، ممكن أن يقدم لأهله، ونؤكد الأزواج والأبناء سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. كذلك ممكن لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة. ننتقل إلى التساؤل المهم وهو صلب موضوع أو برنامج اليوم. هنا بالنسبة للتساؤل المهم المطروح عن الخطوات أو الإجراءات التي يتم فيها إجراءات لم الشمل العائلي. إذن هنا بالنسبة للإجراءات سوف نقسمها إلى 3 مراحل. مرحلتان أو خطوتان تتم بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة بأمريكا، ويشتغل عليها المهاجر المقيم بالولايات المتحدة لكي يقوم بالتقديم على لم شمل عائلته إلى أمريكا. بالطبع هناك الخطوة الأولى أو المرحلة الأولى والمسماة بدائرة الهجرة والمواطنة USS، نقدم لها الطلب في المرحلة الأولى، وفي حالة أن الأمور هي بخير وقد درس الطلب بشكل نهائي وتمت الموافقة المبدئية عليه، فهنا الأمور إن شاء الله سوف تنتقل إلى المرحلة الثانية. والمرحلة الثانية نعتبرها هي الوسط ما بين المرحلة الأولى والمرحلة الثالثة التي سوف نوضحها لكم بعد قليل. إذن هنا بالنسبة للمرحلة الثانية تستقبل الطلب الموافق عليه في المرحلة الأولى، أي لدى مركز الهجرة والمواطنة USS. إذن هنا عندما تتم الموافقة بالطبع المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة سوف يتوصل بأن الطلب قد تمت الموافقة عليه وهو بخير، ليس هناك من مشكل. هنا سوف يتم إرسال الملف أو الطلب إلى National Visa Center، أي المرحلة الثانية، ونعتبرها الوسط. بالطبع هنا بالنسبة National Visa Center والمسمى بأنفاسي، بالطبع هذه المرحلة هي الوسط وهي المهمة، وإجراءاتها تأخذ وقتا طويلا أكثر من المرحلة الأولى. المرحلة المبدئية لدى مركز الهجرة والمواطنة لا تأخذ وقتا طويلا، بل المرحلة الثانية والوسط هي التي تأخذ وقتا طويلا في دراسة ومعالجة الملف المقدم لديها. إذن هنا نؤكد National Visa Center تأخذ فيه مرحلة أو خطوة دراسة ومعالجة الملف وقتا طويلا. أما بالنسبة للمرحلة الثالثة وهي كذلك مهمة، وهي عندما يدرس ويعالج الملف بشكل نهائي يرسل من المرحلة الوسط أي المرحلة الثانية من أنفاسي أي National Visa Center إلى خارج الولايات المتحدة، يقوم بإرسال الملف إلى السفارة الأمريكية. والسفارة الأمريكية بالطبع هذه خطوة أخيرة أو مرحلة ثالثة عندما تستقبل الملف الذي يتعلق بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة. بالطبع هنا تتم إجراءات مقابلته لأجل التحصل على فيزا هجرة أو الفئة التي هي مقدم عليها داخل الولايات المتحدة. بالطبع سبق أن وضحنا لأنه هناك لم شمل الأزواج، لم شمل الأبناء، لم شمل الإخوة، لم شمل الوالدين، وبالطبع كل فئة من هذه الفئات تأخذ
مدة منتظرة أو مدة كدراسة ومعالجة لملفها لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد من جديد بالنسبة للمرحلتان بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء المرحلة الأولى والمرحلة الثانية، تعتبران بالطبع من ضمن المراحل التي تتم فيها إجراءات لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد المرحلة الأولى لا تأخذ وقتا طويلا. بالطبع هذه المرحلة يقومون بالاشتغال على دراسة الطلب كاشتغال مبدئي، وعندما يتضح بأن الطلب المداع لدى مركز الهجرة والمواطنة USS في المرحلة الأولى المؤهلات والحمد لله هي متوفرة، هنا بالطبع سوف تتم يعني الموافقة المبدئية والأولية، ثم سوف يقوم بإرسال الملف إلى المرحلة الثانية لدى National Visa Center. بالنسبة National Visa Center NVC يشتغل على دراسة ومعالجة الملف، وبالطبع هنا نؤكد بأنه سوف تطلب يعني المستندات المهمة من الشخص الذي هو مقيم بالولايات المتحدة، وكذلك هناك وثائق أخرى أو مستندات أخرى تتعلق بالشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة، سواء زوجة أو أبناء أو والدين أو إخوة إلى غيره. ونؤكد بأن NVC أو National Visa Center تتم فيه إجراءات تطول، ولهذا تأخذ هذه المرحلة الثانية أو المرحلة الوسط ما بين المرحلة الأولى والمرحلة الأخيرة بالسفارة الأمريكية للمقابلة. مرحلة الوسط تأخذ دائما وقتا طويلا لدراسة ومعالجة الملف. لهذا ننصح الإخوة الذين هم مقدمون على لم شمل عائلتهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، اعلموا بأن الخطوة الأولى لا تأخذ وقتا طويلا لدى مركز الهجرة والمواطنة USS، أما الخطوة الثانية بالطبع دائما تأخذ وقتا طويلا، ولازم الصبر، وبالطبع الانتظار والصبر هو سيد الموقف، ولازم متابعة الملف الذي يتعلق بكم خطوة بخطوة إلى أن تصلوا إلى بر الأمان. وبالطبع وضحنا لكم بأن مراحل إجراءات لم الشمل إلى الولايات المتحدة هي 3 مراحل أو 3 خطوات. مرحلتان بالولايات المتحدة الأمريكية لدى دوائر الهجرة بأمريكا، والمرحلة الأخيرة والفاصلة هي خارج الولايات المتحدة بالسفارة الأمريكية لأجل استقبال الشخص المعني بالأمر. إذن هنا في حالة لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف أجيبكم عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأعدكم بأنني سوف أوضح لكم نقاط مهمة عن الإجراءات التي تتعلق بمراحل مهمة يشتغل عليها من التقديم إلى أن نصل إلى المقابلة بالسفارة الأمريكية. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وبالطبع لأنه هناك العديد من الإخوة أتوصل بأسئلة تخصهم عن لم الشمل العائلي، لأن هناك بعض الإخوة ليس لديهم دراية، ليس لديهم معرفة عن كيفية تقديم ملف لم شمل عائلتهم إلى الولايات المتحدة. وإن شاء الله سوف أتطرق إلى هذه المواضيع أو هذه البرامج عبر القناة لكي إن شاء الله نوضح لكم عن كيفية الاشتغال على هذه الإجراءات، ولكي تتم أموركم إن شاء الله بخير وسلام. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.